guys. Please guys subscribe Adobe Vlogs on YouTube channel. Thank you for watching. Hello guys, I am Muhammad Ashraf from Sako. We will demo today a coffee machine that's called Ariete. Okay, this one can make for you a lot of coffees. What you need: espresso, latte, macchiato, anything you need. Okay, this machine is very easy to use and very professional. Okay, this one, the specifications, they have 2 liters of water. You can put 2 liters of water. You can make coffee grinder on this one in a very easy way. Okay, and other thing, how to work this one. First thing, you press this one. Okay, it get heat. Second one, you can make 1 cup, 2 cup, 1 cup like this, or 2 cup. You can put 2 cups. Okay. And the other thing, when you put coffee here and you choose the degree of the coffee grinder, okay, like said 5, you can make like this, put like this, and then you can press this button. It will get a new coffee and fresh coffee. So what then? You will put this handle on the machine and you press what you need. 1 cup, 2 cup, what you need. This one for espresso, long espresso, as you like. And the other thing, it comes with 1 shot or double shot. Double shot for the people, they need good coffee and strong coffee. Okay, and 1 shot for the little coffee. Okay, but if we need cappuccino or something with milk, what we do? It comes with this one, with pitcher, milk pitcher. We put the milk here. We have 2 fingers. First one to make a steam for the milk. This one for make hot water. Hot water we can use for tea or anything else we need. Okay, let's say we will make streamer for milk. We put milk in easy way like this one, and we make a steam for the milk. It come hot and there is steam on this one. Okay, and then if we need like cappuccino, we put first coffee from here and we put the milk on the coffee like this, and we control like we see in the videos. Okay, this one has warm here, get warm, 4 cups like this. It will be good as a shape and warm, will make the coffee a long time. And thank for watching. ما تعمل لي يا عم 3 دي. واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا عارفين الشتاء بدأ وطلبنا على القهوة بقى أكتر من الأول. معظمنا بيروح لأماكن بيع القهوة وده في الغالب بيكلفه سعر أكتر في حين إن احنا ممكن نستخدم مكاين قهوة عندنا في البيت بشكل أسرع وشكل أسهل وتوفر لنا. كل اللي هتحتاجه مجرد قهوة أو حليب فقط لا غير. زي مثلا عندنا المنتج ده هنا في ساكو تبع شركة إيريت، منتج يعمل لك جميع أنواع القهوة زي الاسبريسو، كابتشينو، لاتيه، موكا، أي مشروب أنت عايز تعمله بطريقة يدوية بشكل احترافي. تمام؟ المنتج ده بسيط جدا في استخدامه وسهل وعملي جدا، والتسخين بتاعه سريع يشابه المنتجات اللي موجودة في أماكن بيع الكوفي. تمام؟ مثلا عندك هنا شركة إيريت بتوفر لك المنتج ده عندنا في ساكو. بيبقى فيه طحونه. اول حاجه بيبقى فيه طحونه، ممكن تحط القهوه هنا، تحط القهوه فريش على طول هتطحنها لك. في عندك من هنا درجات مختلفه لطحن القهوه، عندك حوالي 11 درجه على حسب الطحنه اللي انت عايزها. على طول هتنزل لك هنا القهوه في الايد بتاعتها، هتكون على نفس الطريقه دي في خلال الضغط عن طريق الزر ده. تمام، هتنزل لك القهوه فريش، بتكون ريحتها وطعمها لسه موجودين فيها فريش. بيبقى جاي مع الماكينه معلقه قهوه فيها في الاخر مكبس قهوه، بنكبسها كبسه بسيطه، وبعد ما نخلص نبقى مركبينها في المكان المخصص لتدقيق القهوه. طبعا هنا عندنا زر التشغيل، وعندنا هنا الزر بتاع كوب واحد للقهوه هيكون زي كده، او ممكن نحط كوبين جنب بعض. تمام. في هنا عندنا لو انا مثلا عايز اعمل زي الاسبريسو او لونج كوفي او حاجات زي كده، لو عايز اعمل مشروبات فيها حليب، الماكينه برضو بتوفر لك الكوب بتاع صنع الرغوه
بطريقه بسيطه جدا. بنحط الحليب فيه هنا ونقوم شغالين عندنا هنا زر، في زر للتبخير وده اللي هيعمل لنا التبخير بتاع الحليب، وفي زر هنا للميه السخنه. الميه السخنه دي ممكن استفيد منها في التنظيف، ممكن استفيد منها لو عايز اعمل مشروبات سخنه زي الشاي او زي اي حاجه. تمام. نفترض ان احنا هنعمل تبخير للحليب، نحط الحليب هنا ونبخره بطريقه بسيطه جدا هنا في خلال فتره قليله جدا، استخدام سريع. بعد كده مثلا زي مشروب الكابتشينو، بعد ما حطينا القهوه بنصب عليها الحليب. طبعا نقدر نعمل مشروبات مختلفه، موكا، كابتشينو، لاتيه، اسبريسو، دبل اسبريسو. الماكينه برضو بتوفر لك كذا حاجه. نقدر هنا بيجي معاها 1 شوت و2 شوت. 1 شوت بيكون اللي هو لقهوه خفيفه شويه، 2 شوت بيكون لقهوه بكميات اكتر، وتقدر تستخدمها لو انت تعمل كوبين جنب بعض. طبعا بتيجي بسعه 2 لتر خزانه ميه، ساعه كبيره جدا. بتيجي هنا وعاء الميه الزايده. تمام. وهنا الضغط بتاع البار بيبان لك بشكل سريع وجيد. طبعا عندنا هنا السطح بتاع التسخين، اقدر احط عليه الكوب مقلوب زي كده يعمل تدفئه للكوب زي نظام الاحترافي بالظبط بتاع الكافيه. كم بس انا غلط. لا غلط. ما الحاجات دي مثلا ما قلناهاش خالص ان هو عشان معلومات. ايوه الصور. Guys, these guys subscribe Adobe Vlogs on YouTube channel. Thank you for watching.